بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. في هذا الفيديو اللي غنشرحوا فيه الدرس ديال لي فيكتور اي ترانزلاسيون. بالنسبه للفيكتور غنعرفوا اولا شنو هي فيكتور. نفترضوا مثلا واحد الجسم انتقل عندي من النقطه A نحو النقطه B، يعني انه قطع هذه المسافه هذه من A الى B من اليسار نحو اليمين. وإلا لاحظنا كذلك بالنسبه لهذه المتجهه هذه فيكتور سي دي، كذلك فالحركة من C نحو D فهي كذلك من اليسار نحو اليمين، وبنفس المسافة اللي قطع الجسم من A إلى B هي نفسها من C إلى D. دونك هنا شنو تنقولوا؟ هنا تنقولوا بأن B هي ليماج دو A، B ليماج دو A ياك par la translation qui transforme C en D. يعني B هي صورة A بالمتجهة التي تحول التي تحول C إلى D. ويمكن القول كذلك بأن D est l'image de C par translation de A vers B. إذن كذلك D هي صورة C بالإزاحة بالمتجهة التي تحول A إلى B. ثانيا غادي نعرفوا ثلاثه ديال المميزات مهمين في هاد لي فيكتور. اول حاجه كنتكلموا عليها في هاد لي فيكتور هي لا ديريكسيون. شنو هو لا ديريكسيون؟ لا ديريكسيون قلنا هو كنسميوه الاتجاه، وما نخلطوش ما بينه وما بين لو سونس. لا ديريكسيون هو المستقيم الحامل للمتجهه ا بي، اما يكون افقي، اما يكون عمودي، اما يكون مائل، يكون عباره عن مستقيم. هنا كنقولوا هذا هو لا ديريكسيون. مي لو سونس هو ملي كنقولوا من اليمين الى اليسار، ولا من اليسار الى اليمين، ولا من الاسفل الى الاعلى، ولا من الاعلى الى الاسفل. ما نخلطوش ما بين هاد الجوج. شنو كنلاحظوا؟ وكاين عندنا المميز الثالث شنو هو لا ديستانس. دابا الا لاحظنا ما بين هاد جوج ديال لي فيكتور، هاد دو فيكتور ا بي سي دي، غنجيو نشوفوا لا ديستانس انتر ا و بي، غنلقاوها لا ميم دو سي فيغ دي. مثلا حسبنا ما بين سي و دي غنلقاو مثلا هنا 6 سنتيمتر حتى هنا 6 سنتيمتر، 4 سنتيمتر هنا 4 سنتيمتر. اي غادي نلقاو كذلك عندهم لا ميم لو ميم سونس. عندنا من ا حتى بي من اليسار نحو اليمين، كذلك من سي نحو دي من اليسار الى اليمين. ثم الى جينا نشوفوا بالنسبه لا ديريكسيون عندنا هنايا هو لا ميم ديال سي دي، هادو عند افقي. دونك شنو تجمع ليا؟ تجمع ليا بان هاد المتجهه ا بي والمتجهه سي دي عندهم لا ميم ديريكسيون، لو ميم سونس و لا ميم لونغور. لا ميم لونغور يعني هاد المسافه ا بي كتساوي المسافه سي دي. دونك هنا شنو كنقول على هاد المتجهتين؟ هاد دو فيكتور هادو سون ايغو، يعني قد متساويين. وتنكتب ا بي ايغال سي دي. هذه الكتابه، ما رساوش هاد السهم هذا، هو السهم ديال المتجهه. بالنسبه لهذا السهم ديال المتجهه ما كيعنيش بانه دائما من اليسار الى اليمين، وانما كيعني من ا نحو بي، وهنايا من سي نحو دي. ها هو من ا نحو بي، من سي نحو دي. Remarque, هنا واحد الغومارك. Dans le parallélogramme ABDC, on peut aussi écrire les égalités suivantes. يمكن لنا نكتبوا أن المتجهة BA، شوفوا هنايا BA العكس ديال AB. BA ما غاديش نقول إيكال CD، وإنما نقول DC، حيت إلا قلت CD هنا كنعكس لو سونس، وهنا تنقول BA إيكال DC، ما نقولش إيكال CD. دونك BA إيكال DC. علاش؟ لأن BA من اليمين نحو اليسار، دونك تا D نحو سي دي سي. بي ا ايكال دي سي. هاي كتبناها هنا باش نكتبوها بهذا الرمز، بي ا ايكال دي سي. كذلك ا سي ايكال بي دي. ا سي هي من ا نحو سي ايكال بي دي. بي دي علاش؟ عندهم نفس المنحى، عندهم لا ميم ديريكسيون، هذا مائل هذا مائل. علاش؟ حيت هادو باراليل، سو سون باراليل يعني متوازيان. الا كانوا متوازيان هنا كنقولوا عندهم لا ميم ديريكسيون
وبطبيعة الحال فبما أن هذا ان باراليلوغرام أ بي سي دي ان باراليل أم بي دي سي ان باراليلوغرام، دونك فهاد الجوج هادو هاد الجوج ديال الأضلاع تيكونوا متقايسين، دونك عندهم نفس المسافة نفس المنحى نفس الاتجاه، دونك فإنهما متساويين. كذلك الشيء بالنسبة سي أ و بي دي. سي أ العكس ديال أ سي، سي أ إيكال دي بي، سي أ إيكال دي بي. بعد ما تعرفنا على التساوي ديال المتجهتين، نجيو دابا نتعرفوا على لا سوم دو فيكتور، يعني المجموع ديال المتجهتين. بالنسبة للمتجهتين غادي ناخدو أ، المتجهة أ بي ومتجهة بي سي، حيث أن أ pour l'image B par translation de AB. Donc هنا B c'est l'image de A par translation de AB et C l'image de P par translation de BC. Donc هنا هاد دو فيكتور هادو إلا بغينا نديرو الجمع ديالهم شنو كتقول لي الخاصية؟ Le composé de deux translations est la translation qui transforme directement A en C. دونك هنا غير هنا باش نركزوا على واحد المسألة. عندنا هاد المتجهة أ بي، هذه الرأس ديالها هو أ والأصل ديالها هو أ والرأس ديالها هو بي، يعني كتبدا في أ كتسالي في بي. وهاد المتجهة بي سي إلا لاحظنا كتبدا في بي وكتسالي في سي، يعني نفس النقطة اللي انتهت منها المتجهة أ بي كتبدا منها المتجهة الأخرى اللي هي بي سي. ها هي بي، شوف لأن كتعاود بي. دونك هنا اش كنقولوا مباشرة فإن هادو كنجمع كنرسم المثلث ديالي هنايا من أ نحو سي، كناخد من الأصل ديال هادي الطرف ديال المتجهة الأخرى وكنكتبها بهذا التعبير هادي أ بي بلس بي سي إيكال أ سي. لاحظوا بأن هاد بي هادي هي اللي كتسالي منها المتجهة بي، وكتبدا المتجهة أ بي وكتبدا بها المتجهة بي سي. وهنا بحال كنختازلو هاد بي مع بي كتبقى لينا أ سي. دونك هنا أ سي. هاد لا غولاسيون هادي اللي خدمنا بها هادي كنسميها لا غولاسيون دو شال، علاقة شال، وهي مهمة جدا في هاد الدرس هذا، كتساعدنا في حساب ديال مجموع المتجهات. دونك أ بي بلس بي سي إيكال أ سي. يمكن ليا مثلا إلا خديت مثلا بدلت الحروف ودرت مثلا هنا أو إم بلس إم أو إم بلس إم بي فإنها تساوي أ بي، لأن غتمشي إم مع إم وتبقى أ بي. Donc, la relation est مهمة. Elle permet de transformer une somme de deux vecteurs en un seul vecteur. إذا هنا كتحول لي مجموع ديال المتجهتين إلى متجهة واحدة. فيكتور نيل، يعني فيكتور نيل هي متجهة منعدمة. أشنو هي المتجهة المنعدمة؟ كنرمزوا ليها صفر وكيكون فوقها الرمز ديال المتجهة اللي هو هذا السهم هذا زيرو وفوقها سهم. ما ندير زيرو بوحدها لأن زيرو هو عدد، ولكن ملي كندير زيرو فوقها سهم شنو كتعني؟ كتعني اون فيكتور نيل، يعني متجهة منعدمة. شنو هي المتجهة المنعدمة؟ اي لو فيكتور ا بي بي سي سي او، يعني نفس هي نقطة. هي المتجهة المنعدمة هي عبارة عن نقطة، يعني بحال كنقولوا حنا ما كتكونش حركة، ما كاينش واحد لا ديستونس، ما كاينش يعني نفسها. إذا هنا أ بي بي سي سي دي دي هادو كلهم كنسميو لو فيكتور نول. دونك دابخي لا غولاسيون دو شال، إذا انطلاقا من هاد العلاقة ديال أ بي بلس بي سي، دونك بور تو فيكتور أ بي أون أ بي بلس فيكتور نول، ما نقولش زيرو نقول فيكتور نول، متجهة أ بي زائد المتجهة المنعدمة أ بي بلس بي بي. إذا هنا لاحظوا معايا إلا دخلنا بي هنايا على هاد أ بي وسط هاد أ بي غتجي عندي أ بي بلس بي بي، و أ بي بلس بي بي تمشي ليا هاد بي مع بي تبقى إيكال أ بي. دونك واخا كتزيد واحد المتجهة منعدمة يعني كتبقى عندي المتجهة ديالي نفسها، يعني ما كيطراش واحد التغيير. إذا المتجهة زائد المتجهة المنعدمة هو تلك المتجهة. دابا نشوفوا واحد لا نوتاسيون مهمة في الدرس هذه، هي لوبوزي دان فيكتور. لوبوزي هو المقابل. دونك اون دي كو لو فيكتور بي ا اي لوبوزي دو فيكتور ا بي، يعني المقابل ديال بي ا ديال ا بي. دونك هنا بي ا ا بي. دونك هنا الى عاودنا رجعنا للشكل ديالنا،
نعاود نرجع للشكل ديالنا هنايا ان باراليلوغرام. دونك هنا هاد ا بي هي هادي فيكتور ا بي، لوبوزي ديالها هي بي ا، هي بي ا. علاش؟ لان ا بي كتنتقل من اليسار نحو اليمين، و بي ا من اليمين نحو اليسار. دونك اون دي ا بي est l'opposé de BA ou bien BA est l'opposé de AB. دونك هنايا الا خدمنا بهاد الخاصيه هذه ديال لوبوزي، خدمنا بها في لا غولاسيون دو شال، وكتبنا AB بغينا نديرو لا سوم دي فيكتور AB بلس سون اوبوزي BA، AB بلس BA. هنا غادي نحيدو هاد بي مع بي، شنو غتبقى ليا؟ AA. AA. Donc ça c'est AA. AA شنو قلنا عليها؟ c'est un vecteur، c'est un vecteur شنو؟ nul. nul égale à 0. 0 كنديرو الرمز ديال المتجهة. دونك هنا شنو غنستنتجو؟ هنا اي فيكتور جمعناها مع لوبوزي ديالها راه كتساوي المتجهة المنعدمة، كتساوي فيكتور نيل، لو فيكتور نيل. مسألة أخرى هي في لا سوم ديال ا بي بلس ا بي. دونك هنا الا كانت عندي متجهه زائد متجهه نفسها ا بي بلس ا بي، يمكن لي ندير ليها الجمع. بحال حتى مثلا كان عندي 5 زائد 5 هي 10، هي كنجمعها. دونك انا ا بي زائد ا بي ولا اكس زائد اكس هي 2 اكس، اكس زائد اكس هي 2 اكس. كذلك في المتجهات يمكن لي نكتب ا بي بلس ا بي ايكالا 2 ا بي باش كنختصر الكتابه. يمكن لي نكتب 2AB à la place de la somme AB plus AB. ندوزو دابا لفقرة مهمة في هذا الدرس كذلك. دونك هنا إلا اعتبرنا هاد المتوازي الأضلاع ديالنا هذا ABDC، دونك ABDC c'est un parallélogramme. دونك حسب ما سبق قلنا بأن AB égale CD، دونك vecteur AB égale vecteur CD. Donc, on vient dire que ABDC est un parallélogramme. On peut écrire les propositions suivantes. Donc, là, si AB égale à CD, si AB يعني هذا شرط، إذا كانت AB كتساوي CD، alors les segments AD et BC ont le même milieu. Donc, هنا إذا كان هذا AB كيساوي CD وهذا un parallélogramme، حنا كنعرفوا بأن في الباراليلوغرام القطران يتقاطعان في المنتصف. إذا بما أن القطران يتقاطعان في المنتصف، donc AD et BC donc ont le même milieu، عندهم نفس المنتصف. دابا هذه واضحة. إذا إلا كان دونك أنا إلا كان الشرط إلا كانت AB كتساوي CD وأن هاد AB DC متوازي الأضلاع، دونك هاد لي دو سيغمون فهما عندهم نفس المنتصف. دي خاصيه ديال القطران ديال متوازي الاضلاع. الا قلنا اذا دابا غادي نخدموا بالعكس، الا قلنا سي لو سيغمون ا دي اي بي سي او لي ميم ميليو، الا شفنا واحد جوج ديال المتجهات، متجهه جوج ديال القطع عندهم نفس المنتصف، كيتقاطعوا في نفس المنتصف. دونك هنا شنو غنستنتجوا بان ا بي ايكال سي دي، هاد المتجهه هادي كتساوي هاد المتجهه هادي. وكذلك شنو ممكن نقولوا كذلك؟ ماشي غير ا سي و ا سي شنو تساوي؟ بي دي. ا بي كتساوي سي دي و ا سي تساوي بي دي. مفهوم؟ اذا هادشي يمكن لينا كاع يعني زعما نلخصوه في هاد متوازي الاضلاع. تنقولوا باش الا كان عندي متوازي الاضلاع فان ا بي كتساوي سي دي وان القطران يتقاطعان في المنتصف. ا دي et CB ont le même milieu. العكس كذلك سي AD إلا كانوا عندي هادو كيتقاطعوا في نفس المنتصف، AD et BC عندهم le même milieu، كنستنتج بأن AC égale à BD، AB égale à CD. الفقرة الأخيرة في هذا الدرس هي milieu d'un segment. milieu d'un segment هو منتصف قطعة. منتصف قطعة حنا كنعرفوا بأن منتصف قطعة هو النقطة التي توجد على نفس المسافة من طرفي القطعة. نشوفوا هنا سي ا بي ايكال بي سي. إذا كانت عندي
المتجهة A B vecteur A B égale à vecteur B C alors B est le milieu de segment AC. علاش؟ حيت ملي كنقولوا A B تساوي B C كنساليو هنا B وكنبداو هنا B كذلك. دونك A B égale B C. عندي واحد القطعة نشوفو هنا في التمثيل، ها هي A B، سالينا هنايا في المتجهة A B بالنقطة B وبدينا في المتجهة B C بالنقطة B. دونك هنا B C وكانت عندي هاد المسافة هادي اللي هي ديال هاد المتجهة هادي كتساوي هادي، كنقولوا هنا بأن هاد النقطة هادي B est le milieu de AC. دابا العكس، هاد الخاصية دائما كناخدو الخاصية والخاصية المعاكسة لها. سي B est le milieu du segment AC، إلا مشيت عند واحد القطعة مرسومة ليا قطعة ولقيت بأن عندي واحد عاطيني واحد النقطة هي لو ميليو، عطاوني لو ميليو، شنو غنستنتج؟ غنستنتج مباشرة بأن هاد فيكتور AB كتساوي الفيكتور BC. يعني هذه خاصية مخدومة على الخاصية المباشرة والعكسية ديالها. مفهوم؟ يعني كنتمنى نكون وضحت هذا الدرس هذا. السلام عليكم ورحمة الله.